السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. بالنسبه لهذا الفيديو هذا غادي يكون التتمه ديال الفيديو اللي من قبل اللي كنت هضرت فيه على لي زيكول دو بونسي دو ماناجمنت، اللي هضرت فيه بالضبط على لي زيكول كلاسيك دو ماناجمنت. اول فونداتور اللي هضرنا عليه اللي هو تايلور، غادي نديرو التتمه ديال لا تيوري ديالو وسي كيفاش انه وصل للمرحله ديال انه يدير دي زيتود concernant l'organisation scientifique du travail. Alors اول حاجه تبعوا معايا الفيديو مزيان، ما تنساوش انكم تبعوا وتركزوا باش تفهموا مزيان. الوغ بالنسبه للعصر ديال تايلور، ملي كنهضروا على تايلور كنهضروا على لو 18 سيكل، ياك القرن الثامن عشر. اون بارل دون انتربريز. ديك الساعات ما كناش كنهضروا على اون انتربريز، ما كانش التسميه ديال اون انتربريز، كانوا كيسميو لوزين. يعني في داك العصر كان لوزين. سي لا بيريود ديال ريفولوسيون اندستريال، يعني واحد النهضه صناعيه. كانت زعما تحولوا من، يعني كانت لا بيريود ديال ريفولوسيون اندستريال et la période de transition من le secteur agricole à un secteur qui est purement industriel, qui est basé sur l'industriel lourd. يعني في ذاك العصر ديال القرن الثامن عشر كانت واحد النهضة صناعية، يعني انتقلوا من مرحلة ديال الزراعات المعيشية أو لا الزراعة عامة، يعني الفلاحة. كانوا كيهتموا بزاف بالقطاع الفلاحي، يعني داروا واحد التحويل من القطاع الفلاحي إلى لو سيكتور اندستريال لورد، يعني النهضه او لا تحولوا من القطاع الفلاحي الى الصناعه الصلبه. الوغ تايلور كان ان سامبل تكنيسيان، يعني تزاد في عائله اللي هي فقيره. قال انه خاصو يوتيليزي لا كومبيتونس ديالو في الميكانيك، ودخل واحد الاوزين في امريكا. داك الاوزين في امريكا كان من ضمن دوك لي زوفري كاملين كان هو لو بلو برودكتيف، يعني كان بلو بيرفورمون كما كيقولوا بارابور ا سي كوليغ. مهم من بعد ما شافوا لو شيف ديكيب حس بانه اي تري امبورطون بلي خاصو يدوز من نيفو لنيفو كتر دو ريسبونسابيلتي، حيتاش لا ان شيف ديكيب قال اجي بلوس كو انا، باعتباري انني شاف ديكيب بلي بيرفورمون غادي نستعمل لا بيرفورمانس ديالي في لو ترافايور، في لي ترافايور كلهم. قال بلي انه خاص لا بيرفورمانس ديالو تطبق على لو بيرسونيل ديالي كاملين. دخل ليكيب باعتبار انه في واحد لا جورني نورمال، يعني كايام عاديه كايتها الناس، دخل عند لي زوفري كاملين قال لهم اجيو جلسوا فاس، زعما يجلسوا قدامه. شرح ليهم قال لهم انه غادي يبداو افيك ان كرونو، يعني غادي هز واحد الكرونو، غادي كل واحد خاصو يخدم لا بلي، زعما كل واحد يقدر يخدم على حساب جهده. طلق الكرونو سون بوز، يعني كاينين اللي خدامين من نيتهم وخدامين مزيان، وهذوك اللي كيعياو دغيا حتى هما بانوا ليه. الوغ الاكسكلو هادوك اللي كيعياو دغيا، حيدهم من ديك الخدمه وخلى هادوك اللي كيخدموا بزاف، اللي عندهم لا كاباسيتي انهم يخدموا وقت اكثر. الوغ من بعد ما انه وحيد هادوك اللي كيعياو دغيا وخلى هادوك اللي كيخدموا بزاف، قال لهم غادي نديرو ان دوزيام ايساي. يعني شنو هي هاد الدوزيام ايساي؟ انه اون فا لي ريمونيري او زور دو ترافاي، يعني كل ما اي واحد فيكم خدم اكبر عدد ساعات ممكنه في اليوم غادي تخلص مزيان. يعني كانت الموتيفاسيون عن طريق لو سالير، يعني قال لهم خصكم تخدموا لو بلو لونطون بوسيبل افيك اون ريمونيراسيون كي باز على لي زور دي جون. يعني كانت الموتيفاسيون انطلاقا من السالير، يعني كل ما خدمت اكثر كل ما تخلصت اكثر. ديك الساعات كانت على هذا الشكل، ودابا كنسميوها لي زور سوبليمونتير، يعني عدد الساعات الاضافيه. كل ما شخص اولا انوفري يخدم عدد الساعات اضافيه كثيره راه كيتخلص مزيان، يعني كتعويض كانديمينيتي على دوك الساعات اللي خدم في النهار. الوغ قال لهم بلي انه اي واحد خدم اكثر راه غادي يغاني اكثر.
لا سول موتيفاسيون اللي كانت ديك الساعات ا سيت ايبوك كانت هي الفلوس، كانت هي لو سالير. وملي كنهضروا على ليبوك يعني في ذاك الوقت في لو 18 سيكل كنهضروا على انه الناس كانوا مرقمين، يعني اي اوفري عنده كرقم، ماشي كيما دابا، يعني ما كانش واحد لا جي ار اش في لونتربريز او لا في لوزين كانوا الناس كيعيطوا لهم بالارقام. صاحب النمره 98 اجي لهنا ما كانوش كيعيطوا لهم السميات، يعني كان واحد الاحتقار، كان واحد التهميش من طرف العمال، يعني كتعتبروا كآلات ماشي كأناس عاديين. الوغ يعني ما كانش ديك الساعات لا جي ار اش، يعني كانت لا جيستيون بيغمون كونتيتاتيف، يعني كانوا الناس مرقمين الدرجه اللي هي محتقره. هذاك في سيت ايبوك، هذه كنهضروا على ليبوك ماشي دابا. في هاد لا بيريود كانت لوفر دو طرافاي كثيره، يعني كانوا العمال بزاف. داكشي علاش كيختاروا منهم هذوك اللي كانوا اللي هما بلي موتيفون. داكشي علاش كان هادشي كامل، هاد لي زيتاب كاملين اللي دارهم هاد لو تايلور باش انه يخلي لا برودكسيون تماكسيميزا في لونتربريز. يعني كان الهدف لا سول بوت بور لو باترون هو انه تكون عنده لا برودكسيون تري زعما تكون لا برودكسيون لا ماكسيميزاسيون دو لا برودكسيون، واي واحد يتخلص على قد جهده. الوغ الى مشينا لي برينسيپ ديال لورغانيزاسيون سيونتيفيك دو طرافاي، كنهضروا على هنايا عندنا les principes de base de l'OST. Les principes du management scientifique s'expriment par l'association entre la science et la gestion au niveau de l'organisation scientifique du travail. يعني ملي كنهضروا على l'organisation scientifique du travail كنهضروا على لا ميلونج او لا واحد الخلط بين لا سيونس يعني العلم، les calculs, les prévisions, etc. ou la gestion de l'entreprise. كاين لا ديكومبونساسيون دي تاش اون تاش اليمونتير، يعني لا بارسيليزاسيون دي تاش، يعني كنقسموا لي تاش بين العمال. كاينه ايضا ليليميناسيون اي لا ريديفينيسيون دو سيغتان تاش، يعني كنحيدوا بعض لي تاش وكنزيدوا بعض لي تاش. لو كرونوميتراج دي زوبيراسيون، يعني كنطلق الكرونو كيخدم لوفريي، كنحبس الكرونو كيحبس لوفريي. كل ما كان الكرونو مطلوق كيتخلص لوفري على حسب الساعات اللي خدم. الا تحبس راه حتى لوفري كيحبس وما كيتخلص على دوك الساعات اللي تحبس فيهم الكرونو. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان. بالنسبه لا ديفيزيون اوريزونتال دو طرافاي، يعني كنهضروا على لا ديفيزيون اوريزونتال دو طرافاي اونتر لو بيرسونيل، يعني برينسيپ دو سبيسياليزاسيون دو طرافاي على تاش. يعني مثلا انت كتخدم في هذا البوست هذا، خاصك ديما تخدم في هذا البوست. مثلا انت كتضرب في المسمار، انت غتبقى ديما تضرب في المسمار دائما دائما دائما. فهاد لو بوت ديال انه هاد لا ديفيزيون اوريزونتال، يعني انه كنشيرشيو ديما لونتربريز شيرش ا ليفي ديكسبيريونس، يعني بغات ماشي داك لو سالاري اللي خدام في داك لو بوست يبقى ديما خدام في داك لو بوست، باش حتى مثلا الى بدلناه راه كيكون واحد لا ديفيكولتي دانتيغراسيون ا لو ميم بوست. ريست بلو برودكتيف، يعني تكون واحد الانتاجيه مستمره. يعني ماشي نجيب انايا شي خدام اخر مثلا ولا شي عامل اخر يخدم ليا في نفس البوست وكيكون واحد كيكلف ليا واحد الوقت اكثر باش يانتيغري ليا داك لو بوست. ولا ديفيزيون فيرتيكال كاينين 3 نيفو. كاين مول لوزين اللي كنسميوه لو باترون، كاينين لي زانجينيور او لي كونترميتر، يعني لي زانجينيور كيتكلفوا بلا كونسيبسيون او لي كونترميتر كيتكلفوا بلو كونترول. وكاينين لا تروازيام نيفو عندنا لي زانديفيدو. عندنا هنايا لو one best way, c'est la meilleure façon de procéder, définition, délimitation, la séquençage des tâches. يعني لو one best way يعني نختاروا احسن طريقه باش نورغانيزيو او لا نجيريو l'entreprise. La sélection scientifique يعني recrutement de l'individu le mieux capable d'accomplir la tâche. يعني la sélection يعني نختبروه هو الاول واش قادر انه يبرودوي لينا بزاف عاد نانتيغريوه l'entreprise avec la formation et l'entraînement de l'ouvrier. يعني نمرنوه
ونديروا ليه دي فورماسيون باش انه يواكب لنا داك الخدمه داك لو سيستيم. لا ميز اون بلاس دان سيستيم دو كونترول تري ستريكت، يعني نوظفوا واحد سيستيم ديال الكونترول اللي هو صارم جدا avec des méthodes sont suivies sans déviation par tous les salariés، يعني نخدموا واحد المنهج ديال الصرامه بين tous les ouvriers. L'implication des dirigeants dans le management, la rémunération des ouvriers à la pièce salaire différentiel، يعني كل ما خدم العامل كتر كل ما خلصناه كتر. L'application du principe de l'organisation scientifique de travail entraînera dans les entreprises la création du bureau des méthodes chargé de trouver des solutions pour améliorer l'efficacité. يعني أنه ملي درنا هاد l'OST هاد l'organisation scientifique de travail تفادينا النزاعات اللي كتكون بين لي لو باترون et aussi les travailleurs، يعني ما بقاتش ديك الصراعات، يعني كيكون واحد الوسيط بيناتهم، واحد لانترميديير بيناتهم هو اللي كيوصل المعلومه للاخر، اوسي كيوصل المعلومه لو باترون، يعني هو واحد الوسيط بيناتهم بين لو ترافايور اي اوسي بور لو باترون. دونك غادي نكونوا وصلنا للنهايه ديال هذا الفيديو، وايضا غادي نكونوا سالينا لورغانيزاسيون سيانتيفيك دو ترافاي ولا لو فونداتور دو لورغانيزاسيون سيانتيفيك دو ترافاي. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نتعرفوا على لو دوزيام فونداتور اللي هو هنري فايول، اللي هضر لينا على لو كورون ادمينستراتيف دو لا تيوري دو لادمينستراسيون. نتمنى انه يعجبكم هذا الفيديو وتفهموا مزيان لو برينسيپ، وبسلامه عليكم.